السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. كما كتشوفوا معنا دابا ان شاء الله ال finale، ودابا غتكتشفوا معنا من الذي فاز بالسفر الى تركيا، وبالفعل ان شاء الله غيمشي ويوجد ورقته ويقاد ال passeport ديالو ويجمع الشنطة ديالو وحويجاته ويلتجئ للمطار هو واختي الزهراء، وكنعرضوا لهم الخير والسلامة وحظ موفق للجميع. شكرا للمتتبعين اللي ما نعسوش واللي سهروا واللي صراحة الله داروا واحد المجهود كبير مساكن مع العريسات، وكل وحده عطاوها حقها. ولكن المسابقة ديالنا صراحة الله كانت فيها مفاجاة اللي غتكتشفوها معنا دابا ان شاء الله يا ربي. صراحة الله المتتبعين عندكم واحد الفضل كبير علينا والله القسم، الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف، لدرجة ان المتتبع ما نعش، كاين اللي ما نعش permanence 24 ساعة 24 ساعة كاملة ما نعساش. يعني ملي طلع الفيديو مع 5 او 5:30 وهو كيصوت حتى الغد ليه مع 5:30، اقسم بالله العظيم التعليق ما حبسوا. لا مع حنا في العرس وكنشوفوا كنت واحد العرس انا وفاطمة الزهراء وتيتي مشينا تعرضنا ليه، تخيل مع 4 ديال الصباح كندخل كنلقى التعليق مازال كيتكتبوا في القناة، الناس فايقين. دخلت لليوتيوب، دخلت للفيديو ديال الزهراء اللي تلاح، دخلت للمسابقه لقيت الناس كيصوتوا، ما بغاش دخل لي العقل، قلت ويلي كيفاش. جيت عاوتاني من مكناس من العسه للدار ما وصلت حتى شي 5:30 الصباح ولا 6 الصباح، مازال الناس كيصوتوا. عرفتي ما نعسوش اصاحبي. ودابا ان شاء الله المتتبعين ديالنا الكرام غادي تكتشفوا معنا من الذي فاز بالسفر الى تركيا، وهنيئا له ومبروك عليه والله يسخر ليه، وهو ما عليه غير يمشي يجمع وريقاته ويقاد ال passeport ديالو. هادشي راه ما غيطلبش وقت كبير، يعني واحد 10 ايام كاع ال minimum، الى تعطل 10 ايام 15 يوم يجي يجمعوا الشنطة ديالهم. الله يعاونهم ودعيو معاهم، الله يديهم على خير والله يجيبهم على خير. استعدينا البنات، استعدين باش ما نكذبوش على المتتبعين وما نبالغوش بزاف، ونقربوا لكم اكثر واكثر. اختي رشيده راها سقطات، اختي رشيده ما وفقهاش الله وما ساعدهاش الحظ باش انها تفوز بالسفر الى تركيا، ولكن تبارك الله فازت بالسفر، فازت بالتصويت ديال ماني الدار اللي دات تبارك الله احسن طياب واحسن مأكولات، وربحات بقسيمه ديال 5000 درهم ربحتها رشيده. ولكن المسابقة ديال السفر الى تركيا رشيده ما توفقاتش وما ربحاتش وما ساعدهاش الحظ، لهذا غادي نقول لكم السفر الى تركيا بقى ما بين حفصة وتيتيش، حفصة وتيتيش. ودابا غادي نعلن لكم على شكون اللي فاز. صراحة الله كانت واحد الحلقة، واحد المسابقة بيناتهم، عرفتي راه كان واحد ال niveau تقريبا غير بالفاصله، ما كانش بيناتهم شي تغيير كبير، غير بالفاصله، يعني ما بين حفصة جيش حفصة وجيش ديال تيتيش واحد، هما واحد. انا كنقولها وكنعاود نقولها، الجيش اللي كان كيتسنى حفصة وشجع حفصة وزيد حفصة لقدام تقريبا هو الجيش اللي عند تيتيش. مفارقين فاش درنا النتيجة ودرنا الاحصاء وحسبنا لقيناهم مفارقين غير بالفاصله. يعني القانون المسابقة هو هذا، حتى واحد ما يتقلق منا وحتى واحد ما يغضب منا، والواقع بكل روح رياضية حنا كنتقبلوه. وبالسيف عليا انني نجي نقدم، واخا نكون انا خسرت ولا غلبت خصني نكمل المسابقة كما قدمتها للمتتبعين النهار الاول، كما خصني نكملها. ما يمكنش انا غادي ننسحب ونقول لا شكون اللي يكملها، لا حتى نتوما راكم سهرتوا ما نعسوش وتعصبتوا وتقلقتوا وصبرتوا معنا فعلا في هذه المسابقة. لهذا ان شاء الله يا ربي غادي نطلب من البنات يتفضلوا معايا باش ان شاء الله يا ربي تكتشفوا معنا من الفائز بالسفر الى تركيا. واش نكسو هنا ولا نكسو لهيه؟ اللي بغيتو نمشيو لهيه. يلاه مستعدين؟ مستعدين. انا صراحة كنقول اللي فازت فيهم انا فرحانة انها غادي تمشي معايا، وبزاف ديال الناس غادي يقولك يعني بغيتي تيتيش وما بغيتيش حفصة تمشي معاك ورشيده، شو انا والله الا عندي كيف كيف، وإلا مسحت شي تعليق ديال شي وحده ما تسمح ليش. لا شوف المتتبعين، وراه ربي شاهد واقسم بالله وحق الله اما تمسح commentaire واحد ما تحيدش من عند، لان هذه مسابقة وحنا بكل روح رياضية غادي نرضاو، لان ماشي انا اللي غنصوت ولا الزهراء ولا ماني الدار، الجمهور ديالنا اللي كيساندنا وما كيبغيش علينا. وهو اللي وما يمكنش داك التعب ديال الجمهور تجي وانت وبقى تمسحو، هو كيكتب وانت تمسحو. واخا شوف، واخا تبغي، شوف واخا انت تبغي تمسح ما غتغلبش عليهم. إيه ما تغلبش، راه غتعيا. نعطيك انت غير 2000 commentaire تمسحوها، ما تمسحوه على نهار عاد باش تمسح لك 2000. وتبارك الله تخيلوا معايا كاينه 10 100000 commentaire، 100000 commentaire 100 واش راه الروبوت ديال اليوتيوب راه ما تقبلهاش والله العظيم. يقدر يكون الروبو ما فهم والو. يعني هنا باش كتعرف بان يعني المتتبعين ديالنا راه عندنا معاهم واحد التواصل قريب، يعني كيتجاوبوا معاك، ماشي يعني المتتبع يعني هاملك، بالعكس ملي كتقدم له شي حاجة كتلقاه مسكين ناضي معاك. كاين عندك مسابقة حنا معاك، التصويتات ديالنا كاينين ما ينعسوش والله الا كاين اللي ما نعسش. والالوف ديال البشر والالوف ديال الجمهور وديال المتتبعين ما نعسوش. عاوتاني دخلتي للقناة ياسين وقلبتي. لا دابا راه من حقكم حتى نتوما اللي متتبعين دخلونا عند الزهرة القناة ديالها وتعرفوا وتشوفوا كيما شفتها. انا القناة ديال الزهرة تحيدات من عندي، هو دخل اليوتيوب. انا دخلت من التليفون ديالي، درت الزهرة تي في، دخلت الفيديو كليكيت عليه، مشيت للكومونتيرات كنبرك على واحد البلاصة كيعطوني الكومونتيرات جداد، كيطلعوا لي غير ثانية، نص ثانية، ثانية، جوج ثواني، ثانية. انا باقي فايقين كناكتياليزي كنلقى الناس كلشي كاين اللي كيكتب طا، كاين اللي كيكتب فر فر فر، كاين اللي كيكتب هاك هاك هاك. المهم غير باش طلع رخ رخ رخ، كاين اللي كيكتب باع باع باع، صافي خصو غير يكتب مسكين. رخ رخ رخ، واعرة هادي والله. هادي ياسين راه يدير رخ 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 رخ، كيكتب 10، كاين اللي كيكتب نقطة، كاين اللي غير كيصيفط غير كيصيفط. هاك على بابو بيفكرني ياسين، هاك على بابو. وكاين اللي كيكتب لهم عافاكم البنات، عافاكم فلان بغيناها تربح، عافاكم فينكم الجيش ما ينعش. وتخيل معايا واحد الفترة ما بين 8 الصباح و 7 الصباح سقرات القضية، نعسوا وانا 10 الصباح بوم دخلنا عليك بوجهنا. عرفتي 10 الصباح هما يديروا التعاليق. انا وياسين في اش قلنا حنا مع الصباح، مع 10 الصباح فقنا قلنا راه فلان اللي ربحات، حيت باقي الوقت باقا تقريبا واحد 6 السوايع، قلنا حنا ما يمكنش فلان الاخرى غادي تضرب هذا العدد 6 السوايع، وهي انقلبت السحر عن الساحر. اللي كانت غالبه خسرات واللي كانت خاسرة غلبات. صاروخ جوي كي قال هذاك. بلاتي نحيد السبرديله ديالي باش موفق. وهذه مسابقة والمتتبعين راه وريناكم المسابقة وفهمناها لكم، وحتى نتوما راكم عرفتوا شكون اللي نجح وشكون اللي خسر، ما خافية عليكم حتى شي حاجة. هذا ما كان. يلا البنات، راه تيتيش وحفصة التحقوا بنا. رشيده ما ساعدهاش الحظ. رشيده نعطيوها شي كلمة حتى هي مسكينه ما ساعدهاش الحظ. كاين فرق كبير بيناتهم، يكونوا المتتبعين ردوا ليه البال، يقدر حيت كانوا المتتبعين ديالنا مقلقين علينا في ذاك الاول. ملي درنا المسابقة جات في رشيده هي الاولى تقدم الطبق، ملي قدمته رشيده كانوا المتتبعين مقلقين علينا شوية، كاين اللي صوت كاين اللي ما صوتش. ولكن ملي بقات ما بين تيتيش وحفصة صافي المتتبعين ملي شافوا المسابقة صافي استمرينا فيها وبقينا فيها ومازالين كنقدموا فيها، ما قدوش ينسحبوا المتتبعين. قال لك هادو مادام باقيين دايرين المسابقة حتى حنا معاكم. دارت المسابقة ديال تيتيش، ما نعاودكش التعاليق وصلوا لواحد ال niveau راه ما عمر قناة الزهرة وصلت ليهم. ملي جات حفصة في المسابقة الثالثة الفيديو الاخير كانت الصدمة، كان التوقع مخربق. شوف رشيده بغات تقول شي حاجة، رشيده بغات تقول شي حاجة. والله لا انا ديما كنقول حظ موفق لكلتا الطرفين، لا الحفصه ولا تيتيش. احسن حاجة هي انني بديت انا الاولى في المسابقة. علاش؟ لان كانوا المتابعين بحال غضبانين علينا، بحال ما بغاوش يصوتوا، وجات فيا انا وتقبلتها الصراحة مزيانه، حيت جات فيا وما جاتش في البنات. وكنقولوا مبروك مسبقا لاي وحده فازت بهذا السفر ان شاء الله لتركيا، والعقبه عاوتاني الثانية ان شاء الله يا ربي، وحظ الموفق للجميع. والله العظيم ما عنديش المشكل انا ما بين هادو راه خواتاتي بجوج، يعني راه ما عنديش فيهم الفرق، عندي بحال تيتيش بحال حفصة، هادشي اللي كاين. خليتها نعرفوا شكون الفائز ديك الساعة غنعبروا اكثر. دابا حتى حنا غادي نوليو متتبعين ياك؟ ايوا حنا كقناه محبوبه كنكونوا حنا الاشخاص اللي كنصوروا الفيديو، وفي نفس الوقت كنكونوا متتبعين ديال القناة ديالنا. علاش؟ لان تنبغيو داك l'ambiance اللي كنصنعوه حنا، كنبغيوه نشوفوه، كنشطو معاه. ملي كنشوفوه مرة ثانية في التلفازه ولا في التليفون كنشطو معاه، كنوليو نضحكوا والله العظيم. غير المسابقة اللي دازت ديال الزهرة ديال الغناء، شحال من مرة كان انا داك الفيديو كنكررهم، دوك الفيديوهات كلهم كنكررهم. علاش؟ لان كنحس بهم فيهم واحد الحيوية، الانسان تيضحك وتيفوج على راسو، وكذلك المسابقات كلهم. رشيده دابا ان شاء الله يا ربي غادي دوز المقدمة المتبارئ ديالنا. سير المقدم هو الاول. يلا سيروا شدوا بلايصكم كلكم. سير يا فاطمة الزهراء حضر حسن. دابا المتابعين ديالنا الكرام حتى حاجة ما خافية عليهم، وكلشي قدام عينيهم. وهاد القناة مادام كنقدموا فيها مسابقات وكتثقوا فينا، يعني خصها تكون واحد المصداقية. راه نضو فاطمة الزهراء بعدا. ياسر راه كيبغي الاضاءة. اييه محسن غيبغي باش نهضروا في خاطركم باش ان شاء الله يكون داكشي هو هذاك. سير الله يسخر ياسر. القانون اللي تينقولوا واللي غادي نحطوه هو اللي فاز بالسفر الى تركيا. ما خصناش نضحكوا على المتابع اللي صوت علينا وسهر وتعذب من اجل باش يربح هذاك الشخص ويعطيه اللقب. متابعينا الكرام، القانون او الوعد اللي كنعطيو مع بعضياتنا هو ان المجهود ديال المتابع اللي دار معنا وصبر معنا وكافح باش يعطي وحده من العريسات انها تفوز بالسفر الى تركيا. بغينا فعلا هذا الوعد اللي عطيناكم يتطبق. هاد الجوج اللي ربحوا بالفعل يمشيو، ماشي غادي نقول لكم اياها غنمشيو اليوم غدا حتى نسيوكم، لا، هذا هو الشرط ديالي. دابا ان شاء الله يا ربي غادي نعلنوا على شكون اللي فاز وشكون اللي ربح وبمصداقيه، وربي فوق منا. ولا كنا ظلمنا شي حد ربي يجازينا. يلا صفقوا على هذا ال couple هذا اللي نجح، يستاهل بكل صراحة، يستحق ويستاهل. بداو قبل ما تعلن كل واحد غيقول الكلمة ديالو ويعبر على الاجواء اللي حس بها في المسابقة، وكي كان داك الاحساس مع الاجواء. والله الاجواء زوينة وما كان فيها لا غش، لا الاولى لا الثانية. انا كنحسبهم ما كان فيها شي، اقسم بالله لا الاولى لا الثانية كانوا صادقين. والمهم المتتبعين نتوما غتعرفوا شكون اللي فاز، وانا يعني اللي مشات معايا انا فرحانة بها، ما عندي حتى مشكل. هذا ما كان والله الا فرحانة. دايرة فلوس كحس منك بعدا، دايرة رزقك موزيطه راه موجود ويلي والله. هو متابعين الاعزاز، يعني المسابقة الاولى راكم شفتوا، يعني كان ربما شوية ديال التهور وشوية ديال الشكوك من طرفين وحسن. من بعد يعني الحمد لله اتضح الامر بان الامر ماشي كان متعلق بنا حنا كاطراف العائلة، كان الامر تاع المتتبع حتى هذه النقطة، والحمد لله من بعد تفهمنا ديال ان الخوارزميات اولا البرامج ديال الحوايج اللي كيتحطوا على اليوتيوب عندهم واحد النظام، عندهم واحد السياسة. الا شافوا شي حاجة anormale كيكون عندهم واحد des robots اللي كيتدخلوا تلقائيا. بزاف ديال المسائل كما قلت لكم في الاسماء، الا بينتي شي سميه ديال شي واحد، la carte ديال شي واحد، ضربتي شي حيوان، كان شي تعنيف ديال شي دري صغير، هاد الحوايج كاملين كيتحيدوا automatiquement. وزائد اذا كانوا واحد التعليق اللي هما كتار غير عاديين، شي حاجة غير عادية، اليوتيوب كيعتبر هادشي هذا شي حاجة ماشي طبيعية وكيتدخل باش كيمسح بزاف ديال الحوايج. والحمد لله يعني تعاودات هاد الحلقة ولا تعاودات تعاودات هاد المسابقة يعني بواحد الطريقة ربما من بعد بحال اللي ما بغيناها لا حنا لا نتوما، ولكن الامر كان بيدينا بجوج. جيتكم نتوما وقلتوا لنا غادي تهضروا على هذا الموضوع حيت شفنا شي حاجة ماشي هذيك، ومن جهتنا حنا عاوتاني هضرنا بلا ما نقلبوا، وتعاودت المسابقة بالرضا ديال الجميع. كانت منافسه زوينة الصراحة. انا اللي كيعجبني في البنات هو انهم في المنافسة بحال تنديروا داك المثله ديال خوك في الحرفة عدو تا خويا، ولكن ملي كتكون المسابقة كنديو من القلب ديالنا وكنديروا واحد النظرية ديال، انا كتعجبني واحد النظرية كنستعملها في الحياة، هي النظرية ديال المزرعة. هاد النظرية ديال المزرعة هو ان حتى شي واحد ما يقدر يكذب على الطبيعة ولا على الزراعة ديالو الا ما خدمتيش ولا ما سقيتيش ولا ما شاهدتيش بشكل يومي. راه ما يمكنش تجي حتى التالي وتقول لهم راه غنوض نسقي هاد النهار ربما غادي يطلع لي البصله مزيان ولا غادي ينبت لي التفاح مزيان. لا، من البداية غتعلم راسك على واحد العادات اللي هما زوينين، تخدم، تجتهد، تحترم الجمهور، طبق شي حوايج اللي نتايا في الثقافة ديالك وفي الدين ديالك، وكون اكيد غادي تنتمي وغادي تكبر في ذاك المحيط اللي نتايا وسط منه. الناس ديال اليوتيوب الحمد لله نعمه الاسلام هي اللي يعني واقفة علينا كاملين، وكنحترموا الاسس ديالها، وزائد الاخلاق ديالنا اللي كنحاولوا نتعودوا عليهم يوم من بعد يوم. هاد النظرية المزرعة كنحاولوا نطبقوها حنا في الدار، ما شاء الله على البنات كل وحده وعندها واحد النظام خاص بها، وانتم كتدخلوا بافكاركم. حفصة خاصها دير هادي، تيتيش خاصها دير هادي، رشيده خاصها دير هادي، ولكن يعني في الكل كتلقى في التالي ثلاثة بهم ما شاء الله عليهم، ثلاثة بهم الاحترام، الوقار، اللباس المحتشم، الهضرة الزوينة. وفي المنافسة احنا راه تنتنافسوا، ولكن في التالي كيبقاو الاخلاق ديالنا غاديين على كلشي. بحال هذا النوع ديال المسابقات تيكونوا يعني كنوع ترفيهي مع العائلة، تيكون داكشي زوين وكذا، وكل وحده كتبين شنو عندها. كاين اللي كتعرف الطيب، كاين اللي كتعرف الاخلاق ديالها، كاين اللي كتعرف يعني تخلق داك الجو الفكاهي في الدار. اللهم لك الحمد، حنا في التالي راضيين. اللي مشات ما شاء الله تبارك الله، اللي مشات فيهم هي هذيك، اللي استمتعات فيهم هي هذيك. حنا بالنسبة لينا كلهم بحال بحال. من بعد ما تعاودت المسابقة صراحة تقلقنا، كنا مقلقين، والحمد لله وجدنا شهيوات، واش غنقول لكم دوزنا واحد الاجواء اللي هما زويونين. وكما ديتها انا كما داتي الحمد لله، حنا كنبقاو خواتات، داتها فينا بصحتها وراحتها. من الاهم من هادشي الحمد لله حتى حاجة ما كتخلينا نتفرقوا، اي حاجة كنديروها مجموعين الحمد لله. واخا ديتها انا ولا تيتيش، المحبة اللي بيناتنا راه ما غتغير فينا حتى حاجة. وكنشكركم حتى نتوما اللي كتسهروا معنا وكتضيعوا من الوقت ديالكم باش كتكتبوا لنا التعاليق وكتشجعونا، والله يخطيكم. هادشي اللي كاين. تيتيش الكلمة ديالك. وصراحة الله كيف ما قالوا كاع البنات كنا مرتاحين، وهاد المسابقة صراحة الله يعني عشناها بواحد الحب وبواحد النشاط وبواحد الحيوية. وكيف ما عرفتوا صراحة تعاودت المسابقة من الخير، ماشي مشكل. صراحة الله اللي داها بصحته وراحته، بحالي بحال حفصة، ما كاينش الفرق نهائيا، بحالي بحالها، سواء ديتها انا ولا سواء داتها هي، راه ما كاينش المشكل نهائيا، وكلهم معرضه فيها خير. الله يلقينا الخير وصافي. برافو، نصفقوا عليكم بعدا بحرارة بكل صراحة، وكلتونا وشربتونا وضحكنا وتجمعنا وخلقنا واحد l'ambiance واعر والله العظيم. صراحة ذكريات المتتبعين ديالنا كدوز زوينة، وكنتمناو لهاد ال couple اللي غادي يسافروا بصراحة يكون واحد، يعني يكون واحد يتمتعوا مع راسهم ويتساراو مزيان ويعيشوا الحياة وينساو عليهم كاع ال stress ديال الدار والروتين وهادي. وتانا كنتمنى لهم التوفيق. سي محسن، وهذا ما كان المتتبعين. اول حاجة غادي نقولها لكم هي شكرا لكم بزاف على الثقة ديالكم اللي كتوضعوها فيا ملي كنقدم لكم شي مسابقة، يعني كنلقاكم بالفعل راكم معايا وما كتخلاوش عليا مهما كيكونوا بزاف ديال المشاكل في وسط ديك المسابقة، وكتحملوا داكشي وكتصبروا معايا. الله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم والله يجعلكم في ميزان الحسنات. ودابا ان شاء الله يا ربي كيبان لي بحال طولنا عليكم، حتى نتوما بغيتو تعرفوا شكون اللي ربح وما الذي فاز بالسفر الى تركيا. ولكن ياسين قسم ال couple، شفتك جيتي انت في مقنع هكاك. سير الله يسخر ابا ياسين. داود رشيد الكلمة ان شاء الله يا ربي، ونوقفوهم لهيه ونهزوا وحده يديها شكون اللي ربحات طبيعة الحال. ايوا اختي رشيد اش كتقولي؟ والله راه قلت الكلمة ديالي ياسين في الاول. المهم حظ موفق لكلتا الطرفين، واللي داتها بصحتها وراحتها، واللي داتها نبغيها داك الايام اللي غتمشي تسافر فيهم تستمتع بداك يعني بداك الايام ديال ديك الاجواء ديال السفر وديال العطلة، ترتاح ان شاء الله باش تجي بطاقة ايجابية عاوتاني ان شاء الله يا ربي. والعقبه للطرف اخر عاوتاني ان شاء الله في شي مسابقة ان شاء الله باذن الله المتابعين. هادشي اللي كاين. برافو. دابا ان شاء الله يا ربي شكون غادي يعلن، واش انا ولا الحسن؟ انت ياسين صاحب برنامج بوشهيوات. الصراحة الله فاش كانت الوقيته اللي خصنا نسكرينيو فيها راه سكرينينا انا والحسن، وراه عنده ال screen اذا هو يشرح لكم وغتشوفوا نتوما، وانا اللي غنعلن، هو غيوريكم نتوما الاولى، نتوما الاولين، نتوما يا المتتبعين الاولين اللي غتعرفوا شكون اللي ربح قبل ما يشوف حتى واحد، غيوريكم غير نتوما في الكاميرا. عاد غنوض انا، عاد غنهز اليد لهذاك اللي ربح. يلا الحسن على بركة الله، توري غير المتابع بينك وبينه. حفصة دورين هنا، حفصة هاكا فاطمة الزهراء. حفصة لا شتي راه كي ساقطه، اللي شاف راه ساقط. تيتيش وحفصة اللي شاف راه مساقط. التليفون باش يبان لهم داكشي واضح. حتى ما نزيدش عاد نعطي الاضاءة تبارك الله. هي المتتبعين غتشوفوا كلشي فيه un jour un jour. يعني نهار يعني شوف بزاف ديال الناس شافوا فاطمة الزهراء فاش رمات واحد الفيديو رماتو شوية بكري، والناس قالك حشومه راكم تعديتوا على حفصة وظلمتوا حفصة. لا راه واخا رمات الفيديو راه باقي التصويت في ديك اللحظة، يعني التصويت ما كيحبس حتى 5 نهار، حتى كيدوز un jour، يعني حتى 5:30 كيطرمى الفيديو مع 5:30 الغد ليه مع 5:30 عاد كيحبس، عاد كيحبس عندك التصويت. يعني واخا رمات الزهرة داك الفيديو كان التصويت باقي عند حفصة مستمر. وانتم تكتشفوا معنا كلشي دابا. دابا كنبغيت ندخل الدماغ ديال حفصة وتيتيش دابا في هاد الارض، انا بغيت ندخل الدماغ ديالهم لداخل ونشوف اش كيقولوا بيناتهم. يا دابا حفصة ها هذيك بحال بحال كيقولوها العيالات غير surtout في السفر، ما كاينش بحال بحال السفر اللي جات فيها الله يسخر. ما عندوش مقادين يمكن الحسن عاد كيقاد. راه صيفطيهم له، صيفطهم ليك. قلت صيفطيهم للحسن. لا كنتي ايوا سيري جيبي التليفون من التحت. يا سير لا تيجينا التليفون باش يكون داكشي واضح باش المتتبعين. اريها فاطمة الزهراء. يي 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 عرفتي شنو تركيا؟ تخيل معايا دابا راك في اسطنبول الحسن، تخيل معايا دابا راك en face مع داك الواد ودوك الباطويات، عرفتي كيدير الويدان عندهم تما، راه الحياة سعيدة. خليني مديك نشوف راسي انا معاك، مديك هادي ولا هادي. ها سير نتاكد بعدا. لا ما هذوك لا بان صحيح نحسب. لا باين صافي صافي. حفصة شوف عرفتي حفصة ياسين والله الا دورات واحد العين غير بالعقل. شوفي هاد الشيء حفصة تيتيش. لا والو اختي ما راه صافي. وحده فيتا وحده بواحد 1000 les likes في les j'aime، بيناتهم غير فاصلة، بيناتهم غير واحد. شوف سبحان الله وحده كيف كيف خلنا لكم جا الله وحده كيف كيف وحده كي قال عرفتي ولا راه تزاقلوا بوالو. ويلي ويلي عرفتي راه ما تقبلهاش، يعني ما بيناتهم شي فرق كبير، بيناتهم واحد ولا جوج. شوف صافي. لا ورينا المتابعين صافي. لا خصو هو ياسين، لا خصو هو المشاهدين. شحال وصلوا؟ شكون اللي عنده ال Face ID؟ ها انت سير صافي مزيان. دابا انت غتوري المتابعين وانا غنوض نعلن. هو غنوض يهز، ما تقولش البنات، وري غير المتابعين. المتتبعين ديال الكرام باش تعرفوا راسكم عزاز الحسن غنوريكم نتوما الاولى. دير ال zoom على ثلاثة. هذه حفصة شوية الضو باش يبان لنا المتتبع. غادي نديرو هادي زائد هادي. برافو. قول لهم بعدا ديك ديال من؟ ها انت هذه حفصة، حسبوا معايا. ها حفصة، ها نتوما غديروا هادي زائد هادي، راه باينة كتزيدها. انا ما نقولش، انا لا قلت راه غنفش. هادي زائد هادي قلنا حنا ونزيدو، حنا ما عرفناش دابا ديال من هادي. نقول لك يلاه صافي زيدها من تليفونك هكا، زيدها تما وقول لهم حتى شحال غير بينك وبينهم، هما شي المتتبعين يعرفوا. هادي زائد هادي كتعطي هادي. ها نشوف ها شحال سوات. هادي ديال حفصة ياك؟ صافي ديال حفصة. سكريني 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 ها الحفصة باش تعطيها لياسين، باش تعطيها لياسين. عارف انت صافي. وغادي نشد عشاني هادي زائد هادي ديال تيتيش هاديك. شكون هو اللي عنده العدد طالع؟ غتلقى غير شي حاجة قليله بيناتهم. ها انت ويلي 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 صافي صافي راه شافوا شافوا مازال ما وروش وري الصورة هنا. دور هكا عرفتي ولا؟ غير شو محسن، واش عرفتي ولا ما عرفتيش؟ زيد هادي زيد. ها هي هي انت غطيتيها ودير caricature وقول لهم هادي ديال تيتيش وهادي ديال حفصة. واو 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 الكار براتي يعمر الحوايج. دير العدد اللي لقيتو قبيلة عند حفصة، ديرو هنا. ها شحال بيناتهم؟ هادي حفصة ها هي وتيتيش ها هي، انا بيناتهم والو. ويلي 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 نار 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 ولا في المشوار. اخي المتتبع كما كتشوفوا في هذه الاثناء صراحة الله بالنسبة بالليله حاجة بيناتهم صراحة. ولكن شوف الزهر كله وزهرها. ناري يا صاحبي نوض نوض نوض. تيتيش كي قال حسن كسو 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 نوض نوض البريزه يا سيدي كسو كسو. وجدنا البريزه انا وتيتيش وقدينا راسنا وحنا غنمشيو. يا حفصة ما ساعدكش لحد حفصة، ما ساعدكش لحد حفصة اخويا. لا بالصحة والراحة بحال سعدين واجدين موجودين بكل روح رياضية وبكل شفافية وبكل وضوح. غادي نعلنوا على من الذي فاز بالسفر الى تركيا. وملي عرف راسو يمشي ويجمع حويجاتو. ويتقدى داكشي اللي خصو. واول حاجة يديرها هو غدا الاثنين، غدا يوم الاثنين والثلاثاء ما كايناش الخدمة، يعني يمشي غدا يجمع الوريقات ويدفع لل passeport، لان ال passeport كيطلب واحد 10 ايام. هي هذيك النيت، ما تجي فين تكمل ديك 10 ايام حتى يكونوا جمعوا بالزهم وجمعوا المسائل ديالهم، يشدوا ال passeport، نقطعوا البيي، الله يعاون الله يسلم. صافي هذا وعد توعدوني حفصة تيتيش. الا حنا هادشي اللي غنديرو غدا، غدا الاثنين غنمشي انا وياك نقادو امورنا. حفصة الا نجحتي نتيا غدا غتمشي تي وراجلك تقادي الوريقات ديالك، تقادي المسائل ديالك ان شاء الله يا رب، تمشي ان شاء الله تقادي الامور، ما تعكزوش، ما تحشمونيش مع المشاهدين. الفلوس راه عند الزهرة، خرجات حطيناها، يعني نتوما خصكم تطبقوا. مستعدين؟ بلاتي بلاتي ياسين الله يسلمك، بلاتي بلاتي شوفوا حفصة، بلاتي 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 ربي بلاتي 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 غنصور غير حفصة وتيتيش، ربي كيحاسب. التليفون كيتسمع في اليد، واليد كدير دق دق دق. ناري يا صاحبي، ولا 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 ولا، بيني وبينك عرفتي حفصة فرحانة وتيتيش بحال غضبانه شوية، كتغوبيشه غير كتغوبيشه. اجيب لها ريحانة انا بغيتها تضحك، جيب لها ريحانة، جيب لها ريحانة، جيب لها ريحانة، جيب لها ريحانة انا بغيتها تضحك. واحد جوج والو. دابا حنا براسنا تخلعنا. جوج ونص، جوج ونص. يا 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 ولي ولي ولي. واو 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 واو. حفصة بداتها. مبروك عليك حفصة. ايه مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. ايه مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. ايه مبروك علينا هذه البداية، مازال ما. حفصة داتها سيدي. ايه يا حفصة زيد دفع دفع شوية. تركيا تنادي المتتبعين الكرام. حاليا غنشوفوا الحسن وحفصة في اسطنبول ان شاء الله. نشوفوا بالصحة والسلامة، والسلامة ان شاء الله. مبروك عليك حفصة. الله يحفظك اخويا. كاين واحد الباب اخر في هذه المسالة ان شاء الله. ان شاء الله مبروك عليهم. وصراحة انا فرحانة اليوم والله العظيم، وهذه تجربه زوينة سواء لاي واحد يعني ربحها، راها تجربه واعرة، ونتمنى ان شاء الله يدوزوا وقيت زوين ويتمتعوا ان شاء الله. وايه على حسابنا راه نحضيو عليهم تيرجعوا. تخيلوا معايا حفصة وتيتيش بيناتكم جوج، ما كاينش بيناتكم شي فرق كبير. 120 الفرق ديال جوج. 122 انتيا جبتي 122، جمعنا لك الكومونتيرات و les likes اللي جبتي 122. جينا عند تيتيش جمعنا لتيتيش لقيناها عندها 120، يعني جوج، يعني الفرق ديال واحد 4 ساعة ولا 3 ساعة. يعني بحال المتابعين فاقوا بكري، بعد ما يفيقوا مع 10 فاقوا مع 9، بداو كيصوتوا مع 9. دابا شوف ياسين غادي نخليو اختي حفصة نعطيوها الكلمة ديالها تعبر كيفاش الفرحة ديالها، كيفاش كتحس براسها. تركيا راه كي غادا ليها صافي، دابا تركيا راه كي تما صافي. ما كرهتش تكون مشينا صراحة انا وتيتيش بجوج بينا والله العظيم، ندير واحد ال couple اللي هو زوين ونخلقوا واحد النشاط اللي هو زوين، ولكن ان شاء الله يكون خير في هذا الموضوع. غنزيدو نناقشوا ان شاء الله في الكواليس، وبعدا كنشكر المتتبعين اللي صراحة سهروا وتعبوا باش يكتبوا ديك les commentaires ليا باش نربح. لهلا يخطيكم، شنو نقول لكم، راه خيركم فايض عليا بزاف، ما عرفتش كيفاش غنرد لكم هذا الشيء. شكرا لكم بزاف، ديما كديروا لي في العين الكبيرة وديما كتبغيو لي غير الخير، لهلا يخطيكم. وان شاء الله هذا كان بالنسبة ليا صراحة هذا حلم، اقسم بالله ما كنت ناوية انا يعني غنمشي لهاد السفيره ولا دايرها في البال، ولكن الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم وبفضل اختي الزهرة ان شاء الله غنعيش واحد التجربة اللي هي زوينة، وان شاء الله نركبوا في الطيارة ونشوفوا ديك البلاد السعيدة ان شاء الله يا ربي، وبزاف ديال الحوايج. وشكرا لكم بزاف ولا يخطيكم، راه واخا نقيل نشكر فيكم ونبات نشكر فيكم، راه داك التعب اللي تعبتوا على قبلي ما رد لكم ولا بشوية ولا بزاف والله. شكرا لكم بزاف. عرفتي les messages عندي هكا في واتساب اقسم بالله وفي الانستغرام بلوكين، كيقولوا لي راه بيتينا حفصة كنكومونطيو وقيل كنكومونطيو والله. شكرا لكم بزاف، لا يخطيكم علينا والله. صفقنا على حفصة بحرارة. يلا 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 انا نرجعو نتراجع عاوتاني الزوج. ويلي ما تهضرش دابا، صمون بوكمون سير الله يسخر. صافي دابا انت ان شاء الله غدا سيري مع حفصة وشجعيها وقادوا الباسبورات ديالكم وقادوا المسائل ديالكم باش نقطعوا البيي، لان دابا الا تسنيتو حتى تقطعوا ال billet قريب غيكون غالي. لا من دابا ان شاء الله نقطعوا النهار، تعرفوا معنا فوقاش غنمشيو الوقيته وشاركوا مع المتابعين حوايجنا ان شاء الله. الله يسخر، الله يسخر، امين يا رب. يلاه عطي على البنات عاوتاني. لا رشيده باغا تهضر، رشيده باغا تقول شي حاجة، رشيده باغا تقول شي حاجة. لا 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 رشيده عطيتي غير رشيده. والله الا مبروك على حفصة والعقبه لتيتيش ان شاء الله، بشي سعد ما احسن من زهره ان شاء الله. لهلا يخطوا المتابعين ديالنا اللي كيديروا كل المجهودات مع عريسه ام حليمة، شكرا لكم بزاف. والكلمة لتيتيش. ايوا بعدا اول حاجة فرحت ليهم والله يديهم على خير ان شاء الله، وكيف ما قال ياسين ضروري ما غيجريو دابا في هاد الاجراءات ديالهم كيف ما العادة ان شاء الله، غيجمعوا الحويجات والسفريه وداك الشيء ان شاء الله. انا متاكدة غيدوز زوين مع الزهرة، وراه يعني اللي مشى معاه راه غيتمتع ان شاء الله. يا رب خليكم ان شاء الله.